A Syrian official told Xinhua on Sunday that the U.S. sanctions imposed on his country have deprived people of basic needs, and added to their suffering. المعاناة حقيقة كانت كبيرة جدا، بدءا من الحرب الكونية اللي صارت على سوريا واستهدافها، تمثلت بدءا من تطبيق العقوبات أحادية الجانب اللي طبقت بعد صدور قانون قيصر وما قبله، بحيث استهدفت هذه العقوبات حرمان الشعب السوري من تأمين المستلزمات الأساسية المهمة جدا، حوامل الطاقة، الأقماح، المواد الغذائية الأساسية. هذا الأمر انعكس بصراحة يعني سلبا على ارتفاعها، نتيجة أنه أصبحت أنت مصاريف النقل مرتفعة، ومصاريف شحن المواد وتأمين هذه المواد أصبحت تكلف مبالغ إضافية أكثر مما تدفعه باقي الدول. The Syrian trading establishment is a state entity in charge of the distribution of consumer products at affordable prices. The general manager stressed that, despite all the difficulties and sanctions, the Syrian government is still able to provide subsidies for basic food items. Meanwhile, Hazza said that, affected by the Russia-Ukraine conflict, some materials, mainly cooking oil, have become scarce and are sold at very high prices. سوريا يعني كان هناك تخوف شديد جدا، لأن احنا جزء مهم جدا من منظومة المواد تأتي عن طريق سواء الأعلاف أو الأقماح من مناطق الصراع البلدات بين الحكومة الروسية والانفصاليين في أوكرانيا. هذا الأمر انعكس على كل دول العالم ومنها سوريا في ارتفاع أسعار المواد وبشكل كبير. خذ مثال مادة زيت دوار الشمس، يعني تضاعف أسعارها بشكل كبير، وهي قليلة حتى موجودة، ولكن هناك جهود كبيرة تبذل، ولكن ارتفع سعرها بشكل كبير جدا. كمان مادة الأعلاف بكل أنواعها كمان تأثرت، فكانت المعاناة الأساسية المطلقة هي صراحة انعكست على المواطن الفقير والمواطن اللي دخله محدود بارتفاع الأسعار وفقدان حتى بعض هذه المواد. In a recent statement, the International Committee of the Red Cross said that across Syria, a declining economy, due to the consequences of the crisis and sanctions, dramatically reduces the population's ability to address vital needs and access basic services.